حبيبتي حبيبتي بالاذن فرجيني شوي. لا اذا بس بتفرجيه على الكاميرا. عادل ما انا Photoshop. لحظة لحظة بس. هي بالشوم. لبسة تاج؟ ما حدا يزعل لي أديل يعني. لبسة تاج؟ خلي اللي منه سامع يسمع، بهالبيت في ملكة وحدة وبس. زعفة للملكة. بس بس لحظة، بس لحظة بدي فرجي الصورة، ما قادر ما قادر. ليه عم تضحك؟ أخذتوها؟ في غيرة، في غيرة. ما عليك. إذا أنت من بيت الحلو، أنا من بيت جمال الدين. يا ويلي. يلا بسيطة. إيه والله هيدي أدان. بس بالإذن شوي معلقة اجتماع عائلي، حكيني كلمة. إيش في على الرايح والجاي ما بتجيب إلا البنات الحلوين على هذا البيت؟ فهم بقى. شو يعني؟ عادل أنا هون بهالبيت أنا الملكة. عيب البنت، ما هي ملكة جمال كمان. عادل منك شايف قديش نصحانة؟ عيب واحد يحكي. وين ملكة عادل؟ ليك ليك انت عملتيها، انت عملتيها هاي. عادل هيدي حقيقة، حقيقة، خلي العالم تعرف انه انا منتخبة، انا بالاصل Miss لبنان عادل. هذا مش هذا. بدي اشكر اول شيء طالع لي بالسحبه على مهلك عليه. بدي اشكر اكيد ال sponsor تبع التاج محلات ال1 دولار، مع انه حسب لي اياها ب2000 بس. Bonsoir bonsoir، sorry انه انفعلت، بس انه ما تاخذيها شخصية، انا كل ما حدا يجي جديد هيك لا لا بالعكس، thank you على استقبالك بالوراق وهيك. اهلا حبيبتي. حدي هون وشفتك كم مرة ضحكت هلا بعدين البنت.